السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هقولك ازاي تعملي كفتة الحاتي بطريقة ناجحة، وازاي تطلع معاكي هشة وطرية كده زي ما انت شايفاها، وكمان مش هتفك منك من غير بقى شوي ومن غير اي حاجات من الحاجات اللي هي المعقدة دي. وهتعمليها في الصينية عادي، يعني الطريقة اللي بتتعمل في البيت عادي خالص. اول حاجة هنجيب بصلة متوسطة وهنقطعها علشان نفرمها، هنحطها في الكبة تتفرم فرم ناعم. طبعا البصل ده يا جماعة هاخد منها التفل وهشيل المية اللي بتبقى موجودة فيها. هصفيها وهقول لكم هنعمل بيها ايه بعد كده. هنشيل بقى ميه البصل اللي احنا صفيناها على جنب، وهقول لكم هنعمل بيها في ايه في الاخر. ده نص كيلو لحمه مفرومه. طبعا اللحمه المفرومه يا جماعه لازم يكون فيها نسبه دهون من 15 ل 20%، لان الدهون بتفرق في طعم الكفته. حطيت عليها البصلة اللي احنا فرمناها، وحطيت عليها عودين كده من الكزبرة. طبعا الكزبرة انا واخده الورق بتاعها بس وفرماه. وحطيت كيس من بهارات كنور. طبعا لو مش متوفر هقول لكم ايه البديل وهكتبه لكم في صندوق الوصف. بعد كده حطيت فصين مهروسين من التوم. طبعا ده هياخد الكفتة في حتة تانية خالص، هيديلها نفس وطعم وريحة. بعد كده بقى هظبط الملح بتاعي، وطبعا الملح ده حسب الرغبة، حسب ما انت يعني ايه تحبي الطعم يكون عامل ازاي. وطبعا المكون اللي هيفرق ان الكفته تبقى هشه وطريه هو البيكربونات الصوديوم. حطيت ربع معلقه صغيره، ما تكتريش، لانك لو كترتي بيكربونات الصوديوم الكفته هتفك منك وتتهري ومش هتبقى متماسكه خالص. اهم حاجه بقى واهم خطوه ان احنا نعجن الكفته كويس جدا. عندك حاجه من الاتنين، يا اما تعجنيها بايدك بس هتاخد معاكي وقت، يعني تاخد معاكي وقت كده ومجهود. يعني لازم تتعجن كويس جدا لحد ما الانسجه بتاعتها تكون متداخله في بعضها، والمكونات دي ما تكونش ليها اي وجود ولا تكون ظاهره خالص. يا اما عندك الحل التاني تحطيها في محضر الطعام او في العجانه لحد ما تتعجن كويس جدا، لان اللي بيفرق في تشكيل الكفته وتماسكها هو العجن. ففي المرحله دي لازم يكون عندك صبر كده لو انت بتعجنيها بايدك، وتعجنيها كويس جدا. يعني زي ما انتم شايفين كده انا نازله عجن في الكفته لحد ما هيبان لها صاحب. وكده خلاص الكفتة اتعجنت، وزي ما انتم شايفين الأنسجة بتاعتها متداخلة والمكونات ملهاش أي أثر، يعني كأنها جزء من اللحمة. وزي ما انتم شايفين يعني لو اتصبعت هتبقى حلوة جدا. تاني حاجة بقى بجيب مية البصل دي وبحط عليها رشة ملح، رشة فلفل اسود، بحط عليها ربع او نص معلقة صلصة. يعني لو حابة تزودي شوية بس من الافضل خير الامور الوسط، تحطي حاجة بسيطة كده. وبعد كده رشة من البابريكا. طبعا يا جماعة مية البصل مع التوابل دي هي المكون السحري اللي هيفرق في طعم الكفتة وفي ريحة الشوي بتاعتها. اجيب بقى اعواد الشيش تاووك دي، بصبع عليها الكفتة. لو عندك سخن بتاع الفرن ممكن يعني تصبعي عليه عادي. انا في الاول خالص بليت ايدي من التتبيلة او مية البصل اللي انا عملتها، وعملت صبعت بيها الكفتة زي ما انتم شايفين كده. ببل ايدي وبصبع، وطبعا بحاول ان انا اصبعها كويس جدا واخليها متداخله في بعضها على السيخ علشان ما تفكش مني خالص. وعادي جدا بحطها في صينيه الفرن وبحطها في الفرن. في الاول خالص بحطها في الفرن بسخنه كويس وبحطها على الصاجه اللي تحت. وبعد كده يعني لو الفرن بتاعي يعني فرن والشوايه فوق بتشتغل لوحدها لحد ما الكفته تستوي كويس جدا. بعد كده بشغل عليها الشوايه تاخد وش من الجنبين، وبس كده عملنا احلى كفتة حاتي. والله العظيم يا جماعة الطريقة دي تحفة جدا، جربوها وهتدعولي بجد. امشوا بس على نفس المقادير والمكونات، وانا كمان هكتب لكم المكونات تحت في صندوق الوصف. امشوا على نفس الطريقة دي وهتاكلوا احلى كفتة حاتي في حياتكم. طبعا انا دلوقتي خلصتها تصبيع اهو. واللي اتبقى عندي من ميه البصل هاخد فرشه كده وامسح بيها الكفته. وطبعا ممكن من وقت للتاني واحنا مشغلين عليها الفرن يعني في التسويه نطلعها نديلها دهنه كده او مسحه بالفرشه وندخلها تاني. ده بيفرق جدا في طراوه الكفته وطعمها، وبيديلها لمعه جميله جدا. وبصراحه يا جماعه كانت رهيبه وعجبت كل اللي اكل منها.
وده شكل الكفتة بتاعتنا بعد ما خلصناها وطلعت من الفرن. بجد يا جماعة كانت رهيبة جدا. يعني ما هياش شد قوي ولا هي مش مستوية، لا الكفتة طرية جدا من جوه وسهلة كده في الاكل، وكمان ما فكتش مني خالص، زائد ان هي كمان ما كشتش. ممكن بقى تقدموها مع عيش وسلطة خضراء، سلطة تومية، سلطة طحينة، مع اي حاجة. ممكن تتقدم مع مكرونة او رز بالخلطة، اي حاجة ممكن تقدميها جنب الكفتة. وكمان الطريقة دي يا جماعة عجبت كل اللي اكل منها. يا رب يكون بقى الفيديو عجبكم. ما تنسوش بقى تقولي لي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتعملوا مشاركة وتعملوا سبسكرايب للقناة. وان شاء الله هنزل لكم فيديوهات كتيرة جدا الفترة الجاية. مع السلامة واشوف وشكم بخير.